الذنوب كما يسجد الشمع في لا نهايات، كما يسكب الضوء في الماء كل غلالاته، حين ألمح غيمة حزن تمس ذؤابة روحك. يا أجمل الملكات، أية أنثى من النار أنت، جردتني من قداسة صمتي وأيقظتني من بهائي، وأشعلت في ملكوت الحجارة في هيكلي أجمل المعجزات. فإلى أين أهرب منك؟ وأي مساء سيؤوي دمي حين يعرى؟ وفي أي كهف أخبئ موتي؟ ومن سوف يحضن في رقة الجسد ويقيم الصلاة؟ Thank you.